عندما تجتمع لديك أسوأ تهمتين، تهمة الفساد والخيانة، فهذا يعني أسوأ ما يمكن أن يوصم به إنسان. كانت حرب كبرى ما زالت تخوضها السعودية وما زال يخوضها الأمير محمد بن سلمان، وبسببها يتعرض لهجوم من كل أعداء السعودية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في تحولات يقرأها عليكم الدكتور محمد آل سلطان. حلقتنا هذه الليلة عن الفساد وحرب ولي العهد الأمير محمد بن سلمان الكبرى، حربه الكبرى على الفساد، فساد سعد الجبري مثالا. في الحقيقة قبل أن أتناول ما رددته الصحف العالمية والمحلية والحسابات الهامة في تويتر، أود أن أعرف الفساد وتأثيره، لأن البعض دار لغط مع الأحداث، أحيانا يدور لغط ونبتعد عن المفهوم الرئيسي. الفساد أن يكون إساءة أو خيانة المؤتمنين في عمل عام وفي مهمة عامة أناطت به الدولة، مهمة عامة وأقسم عليها، إساءتهم أو خيانتهم بالمال العام وتحويله من أن يكون مال عام لخدمة الدولة والحكومة والمواطن والشعب والوطن إلى خدمات خاصة وإلى مصالح خاصة وإلى رشاوى وإلى حسابات خاصة له شخصيا أو لمتنفعين من خلاله. في الحقيقة أن تأثير الفساد تأثير خطير وقاتل للأمم وللدول، ولولا ذلك لما حاربته كل الدول وخصوصا الدول المتقدمة والكبرى. الفساد قاتل لأنه قد يغتال مستقبلك، قد يغتال تعليمك، حتى يؤثر على حياتك. قد ممكن الفساد يسبب أنك تهدر حياتك أو تهدر حياة من يعز عليك. كيف؟ عندما يكون هناك أموال للصحة أو للتعليم أو للرقي بالخدمات الحكومية أو للقضاء أو لتحسين كل الخدمات التي يحتاجها المواطن والشعب، ويكون هناك ميزانية معينة ويختلس منها، على سبيل المثال إذا كان هناك مليار اختلس منه 100 مليون أو 200، تسبب الفساد في إهداره، فإن ذلك يعني فرص عمل مهدرة، أسرة ناقصة، كراسي في المدارس ناقصة، مباني مدرسية، جامعات، حتى تكافؤ الفرص في المستقبل لك وللأجيال تؤثر عليها هذه الآفة. ولذلك حرصت الدول الشجاعة وحرص القادة الشجعان على أن يحاربوا هذا الفساد ويكافحوه حتى يكون مخاطرة كبيرة لمن يجرؤ على ذلك. بس يعني أبغى أعطيكم تقرير للأمم المتحدة يبين لكم ضخامة الموضوع. الأمم المتحدة في تقريرها في 2019، طبعا هي تضع منذ 2003، وضعت يوم 9 ديسمبر يوما عالميا لمكافحة الفساد، وهذا يدل على أنه هذه آفة تعصف بالاقتصاديات وبالمجتمعات وبالدول. يقول التقرير أنه 1 تريليون دولار ذهبت في 2019 كرشاوى، وأنه 2 تريليون ونصف دولار أموال مسروقة. هذا بالنسبة للاقتصاد العالمي، هذا ما اكتشف. في البرنامج الإنمائي للأمم المتحدة الدول المستحقة للمساعدات، الفساد في هذه الدول يعادل 10 أضعاف المنح والمساعدات الإنمائية التي تتلقاها. فنحن أمام ظاهرة عالمية تكافحها الدول باختلاف قدرتها وشجاعتها وقوة أنظمتها وقدرتها على حوكمة أمورها. طبعا تتنافس الدول في ذلك. في مؤشرات الفساد يصدر تصنيف دائما سنوي، والحمد لله أن المملكة العربية السعودية في السنتين الثلاث السنوات الأخيرة وصلت إلى الثلث الأول أو الربع الأول، يعني 180 دولة تقريبا، ترتيب السعودية 50. طبعا في دولتين عربية في الإمارات وقطر ترتيبهم في 30 أو في 20. بقية الدول العربية مع الأسف يعني مثل العراق، مثل سوريا، مثل اليمن، مثل الصومال، ربما يمكن 8 أو 10 دول عربية في قعر المؤشر. تجد في أعلى المؤشر دول كبرى متقدمة في الاتحاد الأوروبي، سنغافورة، فنلندا، نيوزيلندا، تجدها دائما في مقدمة المؤشر. وبالتالي هذا يعني أنه الاقتصاديات وأنه التنمية مرتبطة بقدرتك على مكافحة الفساد. مكافحته هو لن تصل إلى النقطة 0 في الفساد، ولكن
مكافحة الفساد بقدر ما يكون لديك مكافحة بقدر ما يكون لديك تنمية. في المملكة العربية السعودية في فترة ما الفساد أصبح يعني يتداول في المجالس السعودية وفي الشارع السعودي بشكل تجاوز حتى الهمس. الجميع يتكلم، خصوصا مع رغبة الدولة في الإنفاق الحكومي، مع رغبة الدولة في التنمية، في بناء تنمية عظيمة، وإنفاق ما يقارب 20 تريليون في الربع قرن الأخير. وبالتالي هذا الرقم كان مغري لكثير من المتنفعين إنهم يقتطعون جزء من هذه الكيكة العظيمة ويحولونها إلى عمليات فاسدة ضجت بها الحسابات الأجنبية والحسابات المحلية، إلى درجة أنه وصل يعني تحولت إلى ثقافة. يعني وأنا كتبت مقال في عكاظ عن ذلك، عن نظرية الذيب، يعني الرخمة والذيب، انه اللي يكون فاسد ويستطيع ان يتنفع من نفوذه او من مركزه الحكومي او من كذا يقال عنه ذيب او سبع او كذا، بينما الشخص الامين الذي يعني يطبق الانظمه يقال عنه رخمه او رخمه وهي يعني نوع من الطيور الخسيسه. عموما التحول في المملكة العربية السعودية في أنظمة كثيرة تكافح الفساد، وكان في عمليات قبض وعمليات كذا في نظام الموظفين، في النظام المالي، كان موجود منذ عام 1961. لكن التحول الكبير حدث في 2016. في نهاية إبريل 2016 ظهر الأمير محمد بن سلمان مع الأستاذ تركي الدخيل مدشنا رؤية 2030، وتكلم عن الفساد بالتحديد وقال: فساد موجود بلا شك، فساد موجود في كل المجتمعات وموجود في كل الحكومات وبنسب متفاوتة. اللي يهمنا اليوم احنا نكون في مقدمة الدول في مكافحة الفساد وأقل نسب فساد في العالم. هذا تسوون عشان توصلوا لهالمرحلة؟ الخصاصة جزء مهم جدا. مثال لما الصناعات العسكرية، الشركة مطروحة في السوق، خلاص ما راقب، الشعب يراقب. أرامكو لما تطرح في السوق الشعب يراقب. أرامكو المؤسسة الدولية تراقب. لما تطلع بيانات أكثر في إعلان الميزانيات رقابة عالية. فأغلب الأشياء نستهدفها ليست ملاحقة الفاسدين بقدر ما هو إعادة هيكلة العديد من الإجراءات مما سوف تجعل الفساد أصعب. الملك ما هو راضي عن موضوع الفساد، عن موضوع هيئة مكافحة الفساد، بدليل أنه من أول يوم في حكمه غير رئيس هيئة مكافحة الفساد، وأنه سوف يكافح الفساد بثلاث طرق. الطريقة الأولى محاسبة الفاسدين، الطريقة الثانية ترقية أنظمتك وحوكمتها وجعلها شفافة ومحوكمة بحيث أنها تصعب وتجعل من مكافحة الفساد عملية يعني ذات جدوى. الطريقة الثالثة اللي هي تخصيص القطاعات المهمة، وعلى رأسها أرامكو، بحيث أنه تنشر القوائم المالية، تعلن الميزانية، يراقبها الشعب، تطلع عليها المؤسسات الدولية، نفس الشيء الصناعات العسكرية، وبالتالي تصبح العملية شفافة. الشفافية هي يعني عدو الفساد الأول هو الشفافية. بعد كذا تقريبا يعني لنكن صادقين، الجميع ما كان يأخذ الموضوع يعني بمحمل الجد، انه هذه خطة ورؤية وخطة إصلاحية. ظهر الأمير تقريبا بعد عام في ماي 2017 وقال انه سوف نحاسب كل من تثبت إدانته أو تثبت عليه الأدلة أو تجتمع عليه الأدلة، ولن ينجو أحد، أميرا كان أم وزير أم أي مسؤول آخر، سوف يحاسب. أنا أؤكد لك بأن لن ينجو أي شخص دخل في قضية فساد أيا من كان، لن ينجو، سواء وزير أو أمير أو أيا كان. أي أحد تتوفر عليه الأدلة الكافية سوف يحاسب.
في الحقيقة الناس كلها فرحت، لكن في نفس الوقت هذا وعد دائما يقدم القادة لدولهم ولشعوبهم، ولكن قضية تنفيذ الوعود قضية يعني فيها أخذ ورد. لم يطل المقام طويلا، تقريبا 4 أشهر 6 أشهر، في نوفمبر 2017 الحكومة السعودية تعلن عن أكبر عملية اجتثاث للفساد ربما في خلال 100 عام على مستوى العالم. أطاحت برؤوس الكثير، أمراء كبار، وزراء، مسؤولين، رجال أعمال، متنفذين، وكان هذا الموضوع يعني أحدث ضجة وتكلمت فيه التقارير الدولية، وكان وضع في فندق الريتز وفنادق أخرى كل هؤلاء، وتمت التسوية معهم، أو يعني من لا يريد التسوية أو يشعر أن هناك ظلما بإمكانه أن يواصل المحاكمات القضائية والقضاء يفصل في ذلك. البعض وكثير منهم عاد لممارسة أعماله، والبعض الآخر بدأ يواصل إذا كان في العمل الخاص، بل إنه بعض المسؤولين عاد إلى مسؤولياته ممن لم تثبت عليهم تهمة الفساد. طبعا هذا الموضوع أنا قاعد أعطيه بصورة عامة حتى أبين إنه هذه هي الرواية الكبرى. موضوع سعد الجبري سطر في رواية كبيرة جدا لحرب كبرى يخوضها الأمير محمد بن سلمان ضد الفساد. جنت الحكومة السعودية تقريبا ما يقارب 100 مليار دولار، يعني حول 400 مليار من هذه العملية. في الحقيقة أحدثت ضجة كبيرة جدا واندفاع شعبي كبير من الشعب السعودي، وهذا جعل كل السعوديين تخفق قلوبهم بحب الأمير الشاب الأمير الهمام، بل إنه العملية انتقلت إلى كثير من الشعوب العربية، أصبحت تنادي بهذه الحلول الحاسمة، لأنه أحيانا عندما تعجز المؤسسات، الفساد له طرقه وله أساليبه، عندما تعجز المؤسسات أحيانا تكون الحلول الصارمة التي تشترئ أمور لا يقدم عليها إلا الشجعان. مكافحة الفساد ما لم تتم من السلم الأعلى للأدنى، يعني ما لم تتم من أعلى السلم وما لم تتم من القيادات العليا، فسوف تظل عمليات مكافحة يعني عاجزة مهما عملت. يعني من باب إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد. في الحقيقة كانت حرب كبرى ما زالت تخوضها السعودية وما زال يخوضها الأمير محمد بن سلمان، وبسببها يتعرض لهجوم من كل أعداء السعودية، لأنه هذا خيط مهم. لم يتوقف الأمير على مكافحة الفساد فقط، بل إنما كان هناك عملية بناء وعملية رؤية وعملية تنمية وتغييرات إدارية وهيكلية واشتراء حلول للصناعة ولزيادة مصادر الدخل وتنويعها، ووضع خطة بمستهدفات وكي بي آيس وكي بي تي سوف نتعرض لها في حلقات أخرى. الذي حدث في موضوع سعد الجبري، في موضوع سعد الجبري هذا التفصيل اللي أنا أريد أن أتناوله، ولكن قبل أن أتناوله أتمنى أن لا يفهم أحد ولا ينبغي أن يفهم أحد إنه مكافحة الفساد تدل على فشل النظام أو الدولة أو منظومتها. مكافحة الفساد ومطاردة الفاسدين لا تدل على فشل الدولة ولا على فشل نظامها، بل بالعكس تدل على حيوية هذه الدولة وشجاعتها ورغبتها في الإصلاح. الدول العاجزة هي التي تدفن رؤوسها في الرمال، ولذلك وجدنا إيش؟ الدول الكبرى لديها نظام صارم. يعني في السنوات الأخيرة أكثر من 21 رئيس تم محاكمته بتهمة الفساد أو إقالته بتهمة الفساد. في أمريكا يتعرض الرئيس الأمريكي على على التكة زي ما يقولوا. في أوروبا نفس الوضع. فبالتالي هذه دول حية. الدول الحية هي التي لا تريد أن تسرق، لا تريد أن يسرق شعبها، ولا تريد أن تسرق ثرواتها، ولا تريد. ولذلك عندما نسمع عن مسؤول في جهة أو في وزارة أو في كذا، فعلينا ألا نشك للحظة إنه هذا يعني بالعكس كل الدول تستعين بشبكتها الحكومية وبمواردها المالية والأمنية والتقنية لمكافحة الفساد وملاحقة الفاسدين، وهذا ما فعلته المملكة العربية السعودية. فيما يخص سعد الجبري، سعد الجبري
في 2017 فيما يخص سعد الجبري في 2017 في تقريبا في شهر 5 أو 6، ومع مقاطعة قطر خرج بطريقة خاصة إلى تركيا، ومن تركيا ذهب إلى أمريكا وأسس مركز للدراسات في واشنطن، وعاد إلى كندا وبقي هناك. طبعا ارتباطه طوال الفترة اللي فاتت، بغض النظر عن تقرير وول ستريت جورنال اللي فضح كل المعاملات، وهي جزء من جبل الجليد للرجل الذي كان الرجل القوي في وزارة الداخلية، كان هو الرجل الفاعل فيما يتعلق بقضايا الإرهاب وفيما يتعلق بالمفاهمات مع أجهزة الاستخبارات العالمية والأمريكية وخلافه. طبعا طول الفترة هذه اللي فاتت كانت السلطات السعودية تطالب كندا وتطالب عدة دول عن طريق الانتربول الدولي للقبض وإحضار سعد الجبري للتحقيق معه بتهم الفساد. في الحقيقة أنه جميع المسؤولين الأمراء الكبار والوزراء ورجال الأعمال كان لديهم تهمة فساد، والجميع بنسبة كبيرة جدا، بنسبة 95% تخلصوا من هذه الأعباء، وبعضهم عاد للمنصات بجانب القيادة، لأنه هذه حقوق دولة، حقوق شعب، حقوق حكم، الجميع تفهم ذلك. لكن الأسوأ أنك تخلط إلى جانب الفساد وأنت وزير، يعني وزير دولة، هو كان نائب وزير الداخلية ثم أصبح وزير دولة ثم أقيل، أنك تخلط إلى جانب الفساد العمالة والخيانة. يعني إلى جانب الفساد الاتهام بالفساد، أنك تخلط إلى جانبها الاتهام بالخيانة والعمالة، وأن تصبح منصة لإيذاء وطنك وللتفاهم مع أجهزة استخبارات دولية ولتسريب أسرار حساسة ولوضع يعني التفاهم من خلال العلاقات السابقة للإضرار بالمملكة العربية السعودية. هذا أمر حقيقة أسوأ من الفساد نفسه. قضية سعد الجبري قضية في الأساس قضية فساد مالي، ويحاول أعداء السعودية، وخصوصا أن علاقتنا مع كندا ليست على ما يرام، يحاول أعداء السعودية سواء في كندا أو سواء من الذين كان يتواطأ معهم سعد الجبري في عمليات مكافحة الإرهاب، والصندوق الذي وضعته الدولة، وهذا من حقها أنها تضع صندوق لمكافحة الإرهاب، لأن الإرهاب آفة أخرى أيضا لمكافحة الإرهاب. فوضعت هذا الصندوق يعني فيه مليارات الدولارات، وكان هذا الرجل قائما عليه، ثبت عليه عدة قضايا واتهامات، وعليه أن يدافع عن نفسه، وكان فيها يعني من ضمن الاتهامات اللي أنا قرأتها أنه في أجهزة تليفونات ب$500 حسبت على الدولة ب$11,000 وهكذا. وفي الحقيقة أنه وإحنا نتكلم عن الفساد في السعودية الآن صرنا نتكلم بحرية وبصراحة بسبب الحرب الشفافة والحرب الكبرى التي يخوضها الأمير محمد بن سلمان، وكلنا علينا أن نكون خلف هذا الأمير الهمام. الفساد في المملكة العربية السعودية تقريبا في المشتريات العسكرية والأمنية، في العقود العسكرية والأمنية، وفي عقود المشاريع المدنية، يعني من بناء ومن صيانة ومن تشغيل، وأيضا فيما يخص الصكوك والحجج الاستحكام والصكوك المزورة وخلافه، إضافة إلى فيما يتعلق بالتوظيف، وفيما يتعلق هذه ملفات عاد أصغر، التوظيف وخلافه. مع الأسف أنه سعد الجبري جمع كل هذه الشغلات في ملف واحد، ولم يعد للمملكة العربية السعودية منذ ذلك الوقت. لهذا ملابسات، يعني غير أنه مقاطعة قطر وعلاقاته وامتداداته وصداقاته مع رئيس الاستخبارات التركي هاكان، وصداقاته مع بعض أجهزة الاستخبارات، وغير الفساد المالي، وغير أنه كان هو مسؤول عن لجنة المناصحات
اللي كتبوا عنها الكثير لجنة المناصحات في وزارة الداخلية، اللي كانت أحيانا يعني تقوم بأدوار حتى لأنه اللي مسؤولين فيها بعض من أقارب سعد الجبري، وبعض من الناس الذين لهم مواقف سيئة جدا مع الدولة ومع الحكومة ومع الشعب، لا في أزمة الخليج 1990 ولا في الخريف العربي المشؤوم اللي في 2011. دور سعد الجبري كان دور قوي جدا في الداخلية، وكان في يده المال وفي يده الأخرى إدارة العمليات الأمنية لمكافحة الإرهاب. كان التواصل، وإحنا كنا كسعوديين كنت أستغرب أنا يعني كان في أمور، يعني تشوف ناس يحصلون على أفضليات وعلى عقود وعلى دعم إعلامي ودعم معنوي ودعم كذا، ويستطيعون أن يتواصلون مع الداخلية ومع المسؤولين بأسرع وقت وبأسرع فرصة وبأسرع كذا، على العكس من بقية الفئات من الناس، مع العلم أن هؤلاء الناس هم خطر أمني. كانت حتى في شكوك فيما يتعلق بالعمليات الإرهابية التي خمدت تماما بمجرد أن خرج هذا الرجل وابتعد عن الداخلية وابتعد عن الملفات الأمنية وابتعد عن طبعا اللي أود أن أقوله فيما يتعلق بسعد الجبري، عندما تجتمع لديك أسوأ تهمتين، تهمة الفساد والخيانة، فهذا يعني أسوأ ما يمكن أن يوصم به إنسان. وإذا كان من هو أكبر من سعد الجبري ومن هو أقرب من سعد الجبري، من هو أكبر منه ومن هو أقرب من سعد الجبري مثل أمام السلطات السعودية ومثل أمام هيئات مكافحة الفساد والنيابة العامة، وبعضهم خرج والكثير منهم خرج والكثير منهم أدى ما عليه، فإن سعد الجبري خالف الجميع واتجه اتجاها آخر ويقدم نفسه. هنا الإشكال الآخر، يقدم نفسه ليس على أنه فاسد، لا، على أنه معارض سياسي ويدعمه كل كارهي وأعداء السعودية، لا في الغرب ولا في تركيا ولا في قطر ولا عند جماعات الإخوان ولا عند الجماعات الإرهابية التي تعادي السعودية وتعادي محمد بن سلمان شخصيا. لماذا؟ لأنه الأمير محمد بن سلمان وضع يده على الجرح. تعرف دائما الفساد له متنفذين وله متنفعين، لا على مستوى القوى ولا على مستوى التيارات الدينية ولا على مستوى القوى المالية ولا على مستوى الجهات الأجنبية ولا على مستوى أجهزة الاستخبارات العالمية. فالأمير محمد وضع يده على الجرح، وضع يده على الجرح. عموما ما يهمني في هذا الموضوع إنه إحنا، وهذه نصيحة لإخواني في السعودية والإخواني الذين يشاهدوني في كل مكان، كل من يكافح الفساد شدوا على يديه وقفوا خلفه، حتى لو قالوا لكم إنه هذه عمليات لها أهداف سياسية، فليكن لها أهداف سياسية، فليكن بما أنه فاسد، هذا الذي يهمنا، بما أنه فاسد فليعد ما سرقه وما أخذه إلى الدولة وإلى الشعب، فنحن أحق به منه. لايك وسبسكرايب وتفضيل إذا عجبكم المقطع، وتداولوا فيما بينكم، وألقاكم في لقاء آخر إن شاء الله.